السلام عليكم ايتما ديال الاستماع، نتمنى كلكم تكونوا بخير وعلى خير. غنسد رد هاد الحلقه البيض تعمل حس الخضار. نتمنى كون يعجبكم نتمنى تسكنوا لايك الفيديو ونشترك في الحلقه انا جداد. بسم الله على بركه الله. هاد الجح العجينه زلافه القمح، زلافه الخبز، الجح معلقه سميده، معلقه الخميره، بيبي كونتيسنس، صافي راه تسمح العجينه سنن راني نرقص كحا زلافه ومان راه تسمح غير الخلاط. صافي غير درت الجحا تخمر، نريد باش الصامت تخمر. درت الجح الخضراء اللي تراد عمرها، درت الجح فلا حلوه حمراء وخضراء، درت الجح يد خيط زوج وكيحت الحكاكه، درت الجح سن درت الثومه، درت الجح يد زالين سبحت ونيك، درت الجح يد القرعه خضراء وكيحت حتى تسح الحكاكه. صافي الزيت اللي صرا تشحر الخضره يحل المقله نسيح ناكل الزيت تقريبا 2 معالق زيت المائده، نقص كاع الخضر حتى ننجح حتى كيحت شحال مزيان. اللي شحال الخضر مزيان زايد حاسه غير هذا الربيع، بدا زايد على الطريه البصل الكمون القزبر اليابس الخرقوم البلدي التحميره وشويه نتيسنس ديما كنتوما. صافي غير هاد اللي تخمر العجينه غير تدلك الزرع راه تسبح كويرات. درت الجح يطلطاس يسرح مزيان، راه تسبح السلموس على 4. المهم البوطه دغيا ريت تجهز محتاجه تماره. صافي رقص كاع يعني كل عماره ياك شويه ياك غير ياك البارد يبوت.
وندار الا فرماج محكوك يمكن نعاود ديالنا ماشي مشكل. صافي غير درت السنه واحد نسرح السنو حتى ديريكت البقله ولا ترجع السولي خمر. نتمنى يكون عجب الفيديو نغساد يكون عجبها نتوما تسكروا من لايك الفيديو ونوري اشترك في القناه اشترك راه بسلامه ارتي ان شاء الله.